كيف ما كنت حلوة. حلوة انت وعم بتعبري، تمشي، تصرخي، تساعدي، تضحكي. عمرك بين 18 و 26 وبعد ما لحقتي تحلمي ببلدك، بس عندك إرادة قوية وطموح مش محدود. هلأ آخر فرصة لتتوجي ملكة جمال لبنان وتربحي 100,000 دولار كاش. لاقينا السبت 26 والأحد 27 بالرويال توليب بالأشرفية. اشتقنا نحتفل بجمال لبنان.